شو الاخبار؟ وياكم محمد جيمر، رجعنا لكم فيديو جديد. اليوم حابين ناخذ فتلة بالسيرفر. طبعا يا شباب، اليوم قاعد اصور بشخصية مصطفى جيم اوفر، وكل سنة وانتم طيبين، وان شاء الله يوفقكم برمضان. يلا بينا نبدأ. واول شي حابين نوريكم اياه هو المسرح اللي انا سويته. تمشي زي هيك. اللي يفوز بعرضه ياخذ 15 دايموند. ثاني اشي نوريكم اياه بالحلقة هو المطعم البحري. طبعا هذا سويته انا وجعفر طلب صار الامارات. ابدونا رأيكم فيه يا جماعة، واحكوا لنا اذا عجبكم ولا لا. لو سمحت، بدي سمك. شو نوعية السمك اللي بدك اياه؟ بدي سمك هندي. حاضر، طيب فورا. زلمة نفسية. وين الفحم؟ طيب نحن مروحين. طبوق ورع. طبعا وانا بالشهر الفضيل قاعد اصوركم، قلت ما بدي اقطع الاسبوع وانا لساتني مصوركم. وامبارح انا نزلت فيديو، لا اولت امبارح نزلت. وهذا سبون بوينت الجديد. طبعا يا شباب حابين نسوي نحنا المدرسة. بدونا رأيكم بالتعليقات إذا نسويها ولا. هي والله جف. ما في شي نسويه والله، ملل. فوت على النذر ولا لا؟ فوت بيت الشجرة. يلا افوت على بيلدينج كيرن. والله ما ادري وين قلعة النذر. اوه، على الحفة كنت واقع. انا هذيك المرة فتت عليها وين. شباب نفوت عليها ونرجع لكم. شوفوا شباب، شوفوا القصد. نموت. هي في اشي تحت.
ورع بيج مان. ولا جمع علي. سيوف. اوه شوف تطوير ما في شي يا شباب. موت. اي صح لاني ماكل جولدن ابل. فاير ريستورانت about 10 IV. وين البوابة؟ اسبح بالحمم. اضافوا تحديث جديد انه فيك تسبح وفي سمك وفي دلافين وفي سلاحف. ان شاء الله الفيديو الجاي نجيب لكم التحديث الجديد هذا. طبعا انا حاليا ماني منزله، بس انزله اجيب لكم اياه مقطع على اليوتيوب. والله ما ادري، ضيعت البوابة يا اخوان. هي حمام. طبعا يا اخوان اسفين على الازعاج. سلاش كيل. لا بموت انا صراحة. رجعنا بالبيت. بيلدينج تيرن. اوه الدنيا ليلت. نام نام. هي طبعا اليوم شباب انا قاعد اصور بسكن مصطفى جيم اوفر، وهي التحديث الجديد معايا. فيك تسبح. خلينا اوريكم اياها مشان تتأكدوا انه ان شاء الله الحلقة الجاي بجيب لكم اياها مع رابط تحميل اسفل الفيديو. سباحة بالصوف. طبعا هيك نكون وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسوا اللايك والشير وسبسكرايب، ومع السلامة. باي باي.